لو عاملين دايت وبتحسوا بجوع بين الوجبات، او عايزين وجبة عشاء تكون خفيفة او فطار يكون خفيف، لو بتجوعوا بالليل وعايزين تاكلوا حاجة ما تكونش سعراتها عالية، سريعة وسهلة، فالنهاردة هشارك معاكم افكار لسناكس او تقدروا تاكلوها بين الوجبات. تقدروا تاكلوها كعشاء او فطار كمان لو كترتوا من الكمية بتاعتها، او لو حسيتوا بجوع بالليل كده. واهلا معاكم ساره، وهشارك معاكم النهارده افكار لسناكس حلوه ومتنوعه. الافكار دي كلها تكون عباره عن سناكس حلوه وسناكس كمان تكون حادقه، فعلى حسب ذوقكم وعلى حسب ما انتوا حابين. ولو ما لقيتوش اللي يعجبكم هنا في الفيديو بتاع النهارده، فتقدروا تتابعوا الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله في افكار تانية مختلفه، او في الفيديوهات السابقه هتلاقوا افكار كمان مختلفه عن اللي قدمتها معاكم النهارده. ونبدا باول سناك معانا. تفاحة قطعتها شرايح زي ما انتم شايفين كده، وشلت القلب بتاعها او شلت البذر اللي بيكون جواها. انا السناكس دي هكون مشبعة، عالية بالبروتين كمان، يعني هزود فيها كمية البروتين. مش مجرد سناك اكله والاقي نفسي جوعت بعدها بشوية، لا احنا عايزين نزود في السناك بتاعنا او في اي وجبة كمية البروتين، بالتالي بيبقى عندنا فترة شبع طويلة. فدي هتبقى عاملة شوية شبه الدونات. فانا هجيب زبدة فول سوداني. لو عندنا شوكولاتة سبريد صحية فنقدر نضيفها هنا كمان. زبدة الفول السوداني تعملوها بكل سهولة في البيت، اضمن منكم تشتروها، او لو هتشتروها جاهزة فلازم تقروا على العلبة ان هي تكون 100% معمولة من فول سوداني، مش مضاف عليها اي سكر او زيوت. نضيف رشة من جوز الهند. لما بيكون متحمص كده حمصوه على نار هادية بيبقى طعمه حلو قوي ومختلف تماما. ضفت شوفان على الوش، بيفضل هنا معظم الوقت انا باكلها يعني مع جرانولا، بضيف على الوش. او الشوفان ده بحمصه كمان على النار هادية، طعمه بيختلف كمان عن ان احنا نضيفه ني كده. نشرب معاه قهوة بدون اي اضافات، او ممكن نعمل نسكافيه سادة مع لبن يكون بسيط، وممكن نحط حبة من العسل على الوش كمان بيبقى طعمها حلو قوي. دي كلها افكار ان احنا ناكلها كل مرة بطعم مختلف، كل مرة بشكل مختلف، وفي نفس الوقت علينا البروتين، وفي نفس الوقت كان حاجة تكون مسكرة ورضينا نفسنا. طب انا نفسي في حاجة تكون مش حلوة، عايزة اكل حاجة كده حادقة. فهنجيب العيش. لو مش عندكم باجيت، او مش عندكم العيش اللي انا مستخدماه النهاردة، فممكن تجيبوا الفينو العادي، عشان هو اصلا مش هيكون سعراته كتير قوي. الفينو بيكون هش قوي، فهنقطع منه شرايح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. او الكايزر هتبقى برضو فكرة حلوة قوي، ونقطع منها شرايح، ممكن نحطها في التوستر او نحطها في الساندوتش ميكر، او نحطها على الطاسة على النار كده لحد ما تكون اتحمصت. بتفرق جدا وبتبقى طعمها حلو قوي. طبعا الحجم بتاع العيش لما بيكبر، فهتبقى كمية العيش اللي احنا ناكلها منه قليلة، فهناكل منه شرايح قليلة. لو هنستخدم توست كمان يبقى شريحة واحدة كفاية. في اوقات بعمل التوست وبعد كده بقطعه قطع صغيرة. عندي جبنة كريمي لايت، طبعا نقدر نستبدلها بالجبنة القريش الكريمي، او اي نوع جبنة تكون عندكم لايت. هضيف عليها قطع صغيرة من التركي المدخن، او من الروست رومي، او من البيف بيكن، اي حاجة من اللحوم الباردة. هضيف زعتر على الوش. ممكن ناكله في العشاء، ممكن ناكله في السناك، نقدر ناكله كمان في الفطار، بس نزود معاه بيض ونزود كمان معاه حبة من الخضار. ممكن هنا نضيف على الوش شرايح من الطماطم او مكعبات من الطماطم، بتبقى طعمها حلو قوي. ورشة من زيت الزيتون بتبقى اضافة جميلة جدا جدا، معاها شاي اخضر، وتقدروا تاكلوها في العشاء وبألف هنا. هنعمل سناك يكون حلو. مكانش متوفر عندي التوست بالحبة الكاملة، هو السعرات الحرارية هتبقى واحدة تقريبا، بس الفكرة ان هو مش هيشبعني لفترة طويلة. اي شوكولاتة سبريد تكون لايت، سواء عاملينها في البيت. انا عملت معاكم قبل كده اللي هي النوتيلا في البيت، فممكن نشيل السكر اللي احنا ضايفينه وتبقى معانا نوتيلا صحية. ممكن نسيح شوكولاتة دارك معاها معلقة او معلقتين من اللبن ونضيفها هنا. بعد ما فردتها بالشكل ده هبدأ الفها رول، وهقطعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، فتبقى عاملة زي السينامون كده. وممكن كمان نحط رشة من القرفة، بتبقى طعمها حلو قوي، بتبقى الطعم بتاعها قريب للسينابون اكتر. في اوقات تانية بعمله بالفرنش توست، يعني بجيب اللي انا لفيته ده الرول اللي انا لفيته كامل، وبحطه في بيض بلبن،
ومعلقة صغيرة خالص من العسل، وبهضيفه في طاسة على النار فيها معلقة من الزبدة او معلقة من الزيت، بقلبه على جميع الجوانب لحد ما يتحمص. ده باكله في فطار، ماكلوش بالليل خالص او ماكلوش بين وجبات انا واكله فيها كميه كبيره. ممكن اضيف معاه هنا اي ثمره فاكهه، انا اكلت معاها موز، شربت معاها كمان الشاي الاخضر. فكره سناك تكون حادقه، هنستخدم كينوا طبعا نكون مسوينها. هضيف معاها اي خضار انا بحبه. انا هنا قطعت طماطم مكعبات وقطعت خيار مكعبات، وهقلبهم مع بعض. وفي طبق تاني هنعمل الدريسنج. هضيف معلقه من دبس الرمان، ومعلقه من زيت الزيتون، عصير نص ليمونه، رشه من الملح، وهقلب كل حاجه مع بعضها كويس جدا. وبعد كده هضيفه على الخليط بتاعنا ونقلبه كمان كويس جدا. بحب اكلها جدا جدا لو بالليل وعايزه تكون حاجه كده فريش، خصوصا كمان في الحر، حلوه جدا جدا ومنعشه في نفس الوقت مشبعه. الكينوا فيها بروتين عالي كمان، فهتشبعنا لفتره طويله. هنعمل سناك حلو. السناك ده انا قعدت فتره مدمناه بجد، طعمه حلو قوي، وفي نفس الوقت باكل حاجه تكون مسكره وفي نفس الوقت بشبع منها لفتره طويله. هنا هجيب موزة واقطعها بالشكل اللي انت شايفينه ده. هجيب زبدة الفول السوداني، ويفضل ان احنا نكون مسيحينها شوية لو الجو عندنا ساقعة، عشان تسهل معانا ان هي تتفرد بسهولة. هنجيب التمر، وانا بفضل استخدم تمر هنا ما يكونش مسكر قوي. هفتحه بالشكل ده واشيل النوى منه. هضيف عليه كمان زبدة فول سوداني، كمان موزة واقطعها بنفس الشكل اللي انا قطعت بيه اول واحدة. هجيب برتقانة واقطعها بالشكل ده. بعد كده هنجيب شوكولاتة دارك نكون مسيحينها. هبدأ اغطي التمر بتاعي بالشكل ده. ممكن نعمل بس الوش اللي فوق، او ممكن نغطيه كله، بس طبعا السعرات الحرارية بتاعته هتزيد لو غطيناه كله. وعلى الموز اللي حطينا عليه زبدة فول سوداني هحط عليه حبة كده من الشوكولاتة. والموز كمان بدون اي اضافات ممكن نضيف عليه شوكولاتة، بيبقى طعمه حلو قوي قوي مع الشوكولاتة الدارك وحلاوة الموز، بيبقى الطعم ميكس حلو قوي. وهنا البرتقان اللي بجد يعني كان اختراع بالنسبة لي، ان كان طعمه طلع حلو قوي، ان انا ضفت على البرتقان شوكولاتة، كان ميكس رهيب. اكيد طبعا انا مش هاكل الكميه دي كلها مره واحده، انا بس بعمل منها كميه كبيره شويه وببدا احطها في الفريزر. التمر والبرتقال ما بعينهمش في الفريزر، هو الموز بس اللي ممكن اعينه في الفريزر. التمر بعينه في التلاجة، ما بيحصلوش حاجه، بيقعد فتره طويله. البرتقال باكله في نفس الوقت، او ممكن اسيبه يوم او اتنين في التلاجة بحد اقصى. لو بتتفرجوا على حاجة وعايزين تاكلوا معاها حاجة كده بسيطة وتكون زي نقنقات كده بسيطة، وفي نفس الوقت ما تكونش فيها سعرات حرارية عالية، فدي بتبقى حلوة قوي قوي. معاها قهوة تكون دارك، او نشرب معاها شاي اخضر بعد ما الشوكولاتة جمدت بالشكل ده. ده الطبق اللي احنا عملناه، شايفين قد ايه حلو.